السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مساء الخير. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنفرنش مع بعض التورتايه القمر اللي انتوا شايفينها دي. هنجيب التزيين بتاعها بس، هي والتورتايه التانية اللي كاتبين عليها. طبعا التورت دي انا نزلت لكم قبل كده الفيديوهات بتاعتها، من اول تقطيع الكيك والحشو وكل حاجة. بس بالنسبة لتفنيش التورتتين دول او التزيين النهائي، التورتايه دي والتورتايه التانية اللي مكتوب عليها ان شاء الله هنفنشهم مع بعض في الفيديو ده. طبعا لو انتي اول مرة تشوفيني، انا دعاء ابراهيم، ودي قناتي لتعليم التورت والحلويات، كورس كامل. اتمنى ان شاء الله تدخلوا وتشوفوا الفيديوهات اللي انا منزلاها، ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش طبعا لايك للفيديو واشتراك للقناة لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة بتاعتي. هنسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الكيك معايا هنا مقاس 18، البورد مقاس 25. حشيناه وقفلناه التقفيله الاولانيه اللي هي بنلم بيها فرافيت الكيك، ودخلتها الفريزر نص ساعه بالظبط لاني كنت مستعجله فيهم. كنت بصراحه مستعجله في شغلهم، يعني كنت بشتغل فيهم بسرعه. دخلتها نص ساعة وطلعتها. اديتها التقفيلة الأخيرة زي ما انتوا شايفين كده. الكريمة ما بحطهاش جنبي، بحطها في الفريزر على طول. بيكون جنبي طبق صغير كده بطلع منه الزوايد الكيك اللي بتطلع معايا من السكلابر. اي زوايد بحط طبق صغير جنبي. دخلتها الفريزر وطلعت التانية برضو قفلتها نفس القصة، تقفيل. وبعد كده هنبدأ نفنش بقى الاتنين على طول. دي الاولانيه اللي انا خلصتها معاكم ودخلتها، طلعتها من الفريزر. وهنبدا هنا نعملها التزيين بتاعها. هعملها نص نوتيلا، والنص التاني هعمله جنيش شوكولاته. طبعا دي نوتيلا بديل سما، ومخففاها بمعلقتين زيت علشان تدي الدرب الحلو ده. وبعد كده هبدا اعمل درب بس على الجزء التاني، درب بس، مش هحط على الجزء التاني كله شوكولاته. ده طبعا ده جنيش. والجنيش الطريقه بتاعته انا قلتها لكم قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت، اتمنى ترجعوا لها. وانا ان شاء الله هسيبها لكم في صندوق الوصف، اللي هو فيديوهات الحشو وتقطيع الكيك والحاجات دي كلها، هسيبها لكم للي ما شافهاش ان شاء الله. هنا بعد ما عملت عليها بس جزء واحد كده بالروزيتات، انا كنت ناويه اسيبها كده على اساس لسه بفكر لها اعمل لها ايه. وقفلتها بالكريمه من تحت. رجعت تاني قلت لا، الجزء ده هقفله بالكريمه، يبقى النص كده هقفله روزيتات كريمه، وهحط عليه روزيتات مربى حليب. والجزء التاني اللي هو النوتيلا هنبدأ نوزع عليه الشوكولاتات. لاني طبعا انا وانا بفنشها يعني بتكون الحاجة جنبي، لكن مفيش رسمة معينة في دماغي او شكل معين ان انا امشي عليه. فبحط الحاجة كده عشوائي، بشوف دي شكلها هنا افضل، لا دي شكلها احسن. حتى لو تاخدوا بالكم هنا ماسكة الحاجة او الشوكولاتات في ايدي، بشوف احط دي هنا، لا رجعتها تاني، طب احط دي كده. يعني حسب ما الشكل يدي معايا، احس ان هي شكلها لطيف او شكلها كويس. تمام. بدأت اوزع بقى الشوكولاتات كده، ورشرشت عليها شوية بسط ذهبي، واحط عليها الشوكولاتات، واحط عليها كريسبي وكاندي. يعني شكلها ان شاء الله هيكون لطيف، وشكلها طلع حلو جدا. انا ما كنتش متخيله الشكل بتاعها او متوقعاه، وطلع ما شاء الله حلو قوي. اتمنى طبعا يا بنات تعملوا لايك للفيديو واشتراك لو انتوا وصلتوا معايا لحد هنا وما اشتركتوش في القناه، ولا عملتوا لايك للفيديو. تمام كده خلاص. التورتيه القمر بتاعتنا خلصت. هبدا احط عليها بس شويه كريسبي من تحت كده على الحرف بتاعها، ويبقى كده خلاص خلصت معايا دي التورتايه الاولانيه اللي احنا بنفنشها. هبدا افنش التانية، وده الشكل النهائي بتاعها. ما شاء الله طلع زي القمر، وطلع حلو جدا. والحمد لله يا رب بفضل الله عجبت اصحابها جدا. هدخلها بقى على طول التلاجة، ما بحطش الفريزر. اول ما بفنش التفنيش النهائي ده بحطه في التلاجة. لكن لما باجي اعمل التقفيل الاولاني اللي هو بلم بيه فرافيت الكيك ده، اللي بحطه في الفريزر. تمام. هنا بقى دي التورتايه التانية. هبدأ اعمل عليها كده درب شوكولاتة من فوق، لان دي كانت مطلوبة مني ان انا اكتب عليها. تمام. عملت الاول الدرب كده داير ما يدور، وبعد كده هبدأ احط عليها الجناش علشان خاطر نكتب عليها. دي بقى ما شاء الله طلعت حلوة جدا. بس المشكلة بتاعت دي ان هي كانت مطلوب مني اكتب عليها 3 اسامي. وزي ما انتوا عارفين التورتاية ما شاء الله يعني المقاس بتاعها 18، ف3 اسامي على تورتاية زي كده كتير بصراحة.
يعني اسم أو اسمين بالكتير حلو أوي، لكن 3 أسامي بصراحة كان كتير أوي. فأنا يعني هاحاول أضبّطها كده، عملت بس كام روزيتا كده عليها من الجنب، وهابدأ أكتب الأسامي. الاسم الأولاني كان تمام، والتاني برضه المشكلة في التالت بقى إن الاسم كان كبير شوية، اللي هو اسم محمد. فأنا شِلت منه حرف واحد بس هتاخدوا بالكم، لإني ما كانش في ليه مكان بصراحة، يعني هنا اسم محمد شِلت حرف الإي. هابدأ أضبّط برضه الحروف معايا هنا بالخلة بتاعة الأسنان، دي باضبّط بيها الحروف لو معوجة لو فيها أي حاجة بابدأ أعدلها. كان فاضل حرف الإي هنا، لكن بصراحة أنا كنت هنا باحاول أضبّطهم على أساس أحطّه، لكن لقيت خلاص يعني هاحطّه فين هيُقع من على حرف التورتاية، فلقيت هي كده خلاص شكلها حلو جميل، مش هينفع أحط الحرف الأخير. خلاص كده بعد ما كتبت ال3 أسامي عليها، هابدأ بقى أحط عليها شوية شوكولاتات وروزيتات كده مربى حليب، وشوية كريسبيات، ونضبط الشكل بتاعها النهائي. كان شكلها لطيف جدًا برضه، مع إني مكتوب عليها الأسامي كانت كتير، لكن بصراحة كان شكلها حلو أوي. والحمد لله يا رب بفضل لله طبعًا أولًا، عجبت أصحابها جدًا، شكلًا وطعمًا وكل حاجة الحمد لله يا رب شكروا لي فيها. كده خلاص أنا طبعًا باوزّع الشوكولاتات. التوزيع اللي أنا باوزّعه عشوائي، يعني باحط كده باشوف دي شكلها ينفع هنا، دي شكلها يكون هنا ألطف. بدل إني أحط لها حاجات لحد ما أحس إنها كده خلاص استكفت، مش هينفع أحط لها حاجة تاني علشان ما تكونش over أوي في الحاجات اللي أنتِ بتحطيها عليها. تمام. هنا برضه حطيت لها بسكوتات كده من على الحرف بتاعها من تحت. وخلاص كده التورتاية معايا ما شاء الله خلصت، وخلصتها. طبعا بالنسبة للي مرجعش أو ما شافش ال4 تورت الميني، أنا هوريهم لكم هنا بعد ما خلصتهم خالص. حطيت عليها برضو كريسبي كده من تحت من الجناب. وكده خلاص التورتاية بتاعتي ما شاء الله خلصت، ما خدتش أي وقت في التفنيش. يا رب تكون التورتاية عجبتكم، التفنيش بتاعها عجبكم، تقولوا لي رأيكم فيها ايه. هي وباقي التورت طبعا ده لعشاق الشوكولاته اللي بيحب الشوكولاته. خلاص كده انا يعني بصراحه كنت لسه ماسكه الشوكولاته بشوف احط لها ايه تاني، بس خلاص كده يعني هي كده استكفت معايا قوي. وده الشكل النهائي بتاعها ما شاء الله، طلعت قمر وطلعت حلوه جدا. شايفين ما شاء الله حلوة جدا. كده خلصت التورتتين دول فنشتهم معاكم، وهوريكم شكل بقى التورت كلها بعد ما حطيتها في العلب. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم، والفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش يا بنات تسيبوا لي كومنت حلو تشجيعي، لان انا بتعب في التصوير جدا، التصوير بياخد مني وقت والمونتاج والكلام ده كله. اتمنى ما تبخلوش عليا بكومنت حلو زيكم. وهنا خلاص دي التورتايه اللي احنا فنشناها مع بعض، ودي شكل التورت كلها. ل4 تورت. انا نزلت لكم فيديو فيه تورتايه بالكيك والتقطيع الكيك والحشو والكلام ده كله في فيديو هسيبه لكم ان شاء الله في صندوق الوصف، وفيديو تاني التورتايه اللي هي نصها فانيليا ونصها شوكولاته. والتورتتين دول نزلتهم لكم في فيديو. يا رب تكون الفيديوهات عجبتكم، بحبكم جدا جدا، واسيبكم في رعايه الله، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.